أنا فعلا مش لاقية متحف للصيدلة، وده مكان أشبه بالمتحف بطرازه الاستعماري، طرازه الإنجليزي، إن هو واحد أسسه في فترة مهمة جدا في تاريخ مصر في وقت الاحتلال، وبعدين راح لملكية حد تاني، فده ازاي ممكن يكون بيروي تاريخ لفترة طويلة جدا في الوقت ده. أنا في العموم يعني مهتمة جدا، كنت من 2014 بسبب حاجات شخصية ليها علاقة بفكرة العلاج وفكرة الهيلينج عموما. وبعدين اتطورت معايا فكرة الترميم، ترميم في الجسد، ترميم في الأماكن العامة، وترميم في الارتيفاكتس جوه البيت. عموما فكرة الأوبجكت، يعني أنا مهتمة بالأوبجكت ومين صانعه وإيه تاريخه. فكرة دور الصيدلي ازاي، من ان هو كان بيبتدي يعمل التركيبات في المعمل، وكان في علاقة شخصية جدا ما بين المريض والصيدلي، ان هو بيبقى كل الحاجات بتتقيد في دفاتر التركيبات، فكان في علاقة شخصية جدا ما بين المريض والصيدلي. فبدأت أدخل وبدأت أتكلم مع صاحب الصيدلية من 2018. كنت بجيله على فترات متباعدة وابتدي أتكلم معاه وأتكلم في فكرة دور الصيدلي وإزاي ممكن إن أنا أخلق مكان بديل أشبه، أو أتساءل هو إذا كان متحف ولا هو مش متحف. ففي الوقت اللي هو في سنة 2020 وبداية الكورونا، وإن بدأت أنا أصلا طول الوقت بحب فكرة الانترفنشنز والتدخلات الفنية في أماكن غريبة، حتى لو أنا تبع مثلا عارضة تبع فيستيفال كبير أو حاجة كده، بحب برضو مثلا أعرض حاجات أوت دور وابتدي أجرب في فكرة التدخلات الفنية المختلفة بعيدا عن الوايت كيوب. فبدات اجي الصيدليه بشكل مستمر لزهير واتكلم معاه وابتدي ادور انا من ناحيتي ازاي ممكن اعمل تدخل فني، ان انا ادخل الصيدليه وارممها وافكر اذا كان ده تدخل فني ولا انا بقوم بدور المقاول ولا بقوم بدور الديزاينر ولا بقوم بدور الفنانه يعني. ايه دوري في الصيدليه يعني. ان انا مثلا ببتدي اصنع نجف، ببتدي ادور على ساعه قديمه ليها علاقة مثلا إن هي ضاعت، والأسرة هنا أسرة اللي هم صحاب الصيدلية يعني مش عارفين هي مثلا كان شكلها عامل ازاي بالظبط، فنبتدي ندور ان في التراث ده في الوقت ده كانت الساعة شكلها عامل ازاي. فمثلا من الحاجات اللي أنا بدأت أصنعها النجفة، هي كان شكلها عامل ازاي، كان نورها عامل ازاي، لأن هي في وقت كانت إضاءة صفراء وشبه الكورة الإزاز كده وفيها شغل نحاس، فالإضاءة كانت عنصر مهم قوي إن احنا نغيره في المكان. فبدأت ديزاين النجف بناء على الحاجات اللي موجودة اوريدي في الصيدلية. يعني مثلا لقينا أجزاء من كائن خرافي الجريفن، فبدأت أخده وابتدي أكسر فيه واشتغل عليه إن أنا أعمل ديزاين مختلف للنجف. فبدأت أبني فازات، أبني برطمانات كان بيتحط فيها المواد الخام بتاعة الأدوية، سايلة أو بودرة أو كده. هذا المكان هو متحف تشاركي يقوم بتجسيد الروايات والتاريخ المضاد الذي ينتج خلال هذا السياق الخاص، ويفكك تشابك الماضي والحاضر والمستقبل المقترح لصيدلية ستيفنسون. يرجى اتباع تعليمات التنقل الواردة في هذا الدليل الصوتي للاستمتاع بالتجربة الكاملة. بدأ المعرض أو المشروع يبتدي إن أنا بحاول أعمل زي مساحة تشاركية ما بيني وما بين الناس، ما بيني الأفكار اللي هي علاقة الترميم بالهيلينج، اللي هو أنا بحاول أرمم المكان، بس دي حاجة فيها شوية روحانية كده، الفعل نفسه بتاع الترميم. عشان كده يعني قلنا عليه معرض أدائي يعني، أو في فكرة الأداء ده، الأداء إن أنا دخلت جوه الصيدلية ورممتها، وبناء عن قصص الناس وبناء عن الجماليات بتاعة المكان برضو.
اهو الساعه 11 الصبح، الساعه